قلبي مريض بحبك فهمني. Serpent في الزرع. شيء داخل بعضي صاحبي. احكي لي عشيري، شبيك؟ شفما؟ ما مشيت نطل على مرت مهدي اليوم خويا، برجولية حسيت فما حاجة. ايوه، وانا نقول ال serpent ماشي جاي، صار انت ظهرت من جماعة ال يا ولدي يحشم، راجلها صاحبي يرحم. هي عملت فازة دخلتني بعضي. شنو هي الفازة؟ خزرت لك من هكا وقالت لي انت واحد من العائلة، وحطت ايديها على كتفي وتبسمت. تحبك يا مصدق، ما فماش امرأة في العالم تحط يد على كتف راجل وتقول له انت واحد من العائلة وما تحبوش، c'est l'amour. انا عام 83 في ايطاليا عملت لي ضريبة هكا، كتبنا الصداق، بعد ضريبة هكا طلقنا. هي ما يدي راجلها يرحمه كان صاحبي. يا ولدي راجلها عنده عام اللي توفى، ومرته بكات عليه وحزنت ودمعت وغردت وعملتهم الكل، والحمد لله على نعمة النسيان، راهي نساته توا. قولي ساعة، انت تعجبك هي؟ على الاخر، و compliqué الحكاية كان نعرس بيها ولا كان نقول لها راني تعرفش كيفاش. حسبني ما قلت لك شيء يا عشيري. مكتوب ربي براسك. هوكا يا سيدي، خليك معنا في القناة وشارك الفيديو باش يشوفوه الناس الكل.